السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من قناة إيزي انجليزي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلبة وطالبات الصف الثاني الإعدادي، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة. معاكم مستر طه البنا من قناة إيزي انجليزي. احنا النهاردة إن شاء الله مع يونت 12 بارت 2 الجزء الثاني، الوحدة اللي كانت بعنوان هوبيز اند كرافتس، هوايات وحرف يدوية أو هوايات وحرف. احنا النهارده ان شاء الله في بارت 2 الجزء الخاص بليسونز 1 and 2 الكلمات وجزئيات الريدنج ان شاء الله اللي موجوده. تعالوا نبدا ان شاء الله زي ما احنا متعودين مع دعاء المذاكره. اللهم اني اسالك فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكه المقربين. اللهم اجعل السنتنا عامله بذكرك وقلوبنا بخشيتك واسرارنا بطاعتك، انك على كل شيء قدير وحسبنا الله ونعم الوكيل. ونقول بسم الله. جزئية الريدنج اللي عندنا في lesson 1 تعالوا نشوفها كده مع بعض ونشوف الموضوع بيتكلم عن ايه. My hobby is playing chess. هوايتي هي لعبة الشطرنج. To me بالنسبة إلي it's more exciting than a computer game. بالنسبة لي الشطرنج أكثر إثارة من ألعاب الكمبيوتر أو ألعاب الحاسوب because you have to think very carefully لأنك لازم أو مضطر إنك تفكر بحرص while you are playing بينما أنت تلعب. My grandfather taught me to play the game. جدي علمني to play the game إن أنا ألعب اللعبة دي. Chess is a great game. الشطرنج هو لعبة عظيمة. For all ages. لعبة رائعة، لعبة عظيمة. For all ages لكل الأعمار. I still play with my grandfather and he's 65. أنا ما زلت بلعب مع جدي وهو في عمر 65. I also play online. أنا أيضا ألعب وأنا متصل بالإنترنت. I joined an online club. أنا التحقت بنادي على الإنترنت for children of my age للأطفال اللي في سني. So now I play with people from all over the world. لذلك الآن أنا ألعب مع ناس من كل أنحاء العالم. حبيبة 14 اللي بيتكلم وقال الموضوع ده كله كان واحدة اسمها حبيبة في عمر 14. تعالوا كده نكمل مع بعض جزئية الريدنج الموجودة في lesson 1. I started taking photos when we went on a school trip. أنا بدأت ألتقط صور عندما كنا في رحلة مدرسية. طبعا كلمة trip لوحدها رحلة قصيرة، بروح لمكان وارجع في نفس الوقت، في نفس اليوم، في خلال ساعات. المهم إنها مش رحلة طويلة، ده معنى كلمة trip. فعشان كده دايما بنستخدمها مع school عشان تبقى school trip، رحلة مدرسية. To Lake Nasser، إلى بحيرة ناصر. About a year ago، منذ عام تقريبا. The teachers liked one of my photos of the lake. المعلمين بتوعي حبوا صورة من الصور اللي أنا التقطتها للبحيرة and put it in the school magazine. ووضعوها في مجلة المدرسة. كلمة magazine يعني مجلة. Then I decided to email some of my photos to tourist websites. بعدها أنا قررت إن أنا أرسل بالإيميل بعض من الصور اللي أنا التقطتها to tourist websites إلى مواقع إلكترونية خاصة بالسياحة. Now, a photo that I took of the Nile is on a tourist leaflet. واحدة من الصور الآن، واحدة من الصور أو a photo، صورة that I took أنا التقطتها للنيل الآن هي موجودة في نشرة من النشرات السياحية. tourist leaflet يعني نشرة سياحية، أو قلنا ورقة دعاية للسياحة، زي هي بالظبط زي flyer، وبتساوي كلمة flyer. الأكبر منها شوية بتبقى pamphlet أو بتبقى brochure. My favorite photo is of my family. My favorite photo، صورتي المفضلة is of my family، هي صورة لعائلتي. I took it when we were at a family party. أنا التقطتها عندما كنا في حفل عائلي. I always feel happy when I look
at that photo. أنا دائما ما أشعر بالسعادة عندما أنظر إلى هذه الصورة. آدم 15. آدم في عمر 15. تعال نشوف الجزئية اللي جاية. reading lesson 2. الجزئية الخاصة بالreading والخاصة بlesson 2. I've got a sewing machine. أنا حصلت على ماكينة خياطة. sewing machine. ماكينة خياطة. that I use to make clothes. اللي أنا بستخدمها في صناعة الملابس. The first thing I made was a jacket. أول حاجة صنعتها كانت جاكيت. The jacket is made of cotton. الجاكيت مصنوع من القطن. Number B. I enjoy making model planes. أنا بستمتع بصناعة نماذج الطائرات and boats ونماذج المراكب. The first model I finished was a boat that can float on water. أول تصميم أو نموذج أنا انتهيت منه كان لقارب، لمركب يعني، that can float اللي بيقدر يطفو on water على سطح الماء. I took it with me. أنا أخدته معايا when we went to a river. عندما ذهبنا إلى نهر. One day في يوم من الأيام for a picnic لنزهة خلوية. كلمة picnic يعني نزهة خلوية، نطلع في مكان مفتوح. الهدف من البيكنيك إن احنا ناكل ونشرب. It was a windy day. كان يوم به رياح أو يوم عاصف. So the boat لذلك القارب sailed very quickly. أبحر بشكل سريع جدا across the river عبر النهر. ادي النماذج اللي هو بيتكلم عنها. ادي نموذج للقارب وادي نموذج للطائرة. تعالوا مع بعض نشوف الجزئية اللي جاية. التاب سكريبت اللي عندي في lesson 2 النص السماعي. تعالوا كده نشوف. It's a girl. بنت هي اللي بتتكلم. My hobby is sewing clothes. هوايتي هي خياطة الملابس. My mother bought me a sewing machine. والدتي اشترت لي اشترت لي a sewing machine ماكينة خياطة last year العام الماضي. The first thing I made was a hat. أول حاجة أنا صنعتها كانت قبعة for my mother لوالدتي. دي جزئية التيب سكريبت اللي عندنا الخاصة بليسن 2. جزئية الريدنج الخاصة بالورك بوك وجت في بيج 8 في صفحة 8. وعلى فكرة السلايد اللي فاتت برضو بتاعت التيب سكريبت كانت تبع الورك بوك وكانت في بيج 8. طيب المفروض طبعا الأرقام دي اللي بعدها إجابات باللون الأحمر هي دي المفروض الإجابات بتاعت الورك بوك. Chess is an ancient game. الشطرنج هو لعبة قديمة. The first game of chess أول مرة الشيس أو الشطرنج ده يتلعب was probably كان من محتمل played in India إنه اتلعب في الهند in around 500 CE في عام 500 طبعا بعد الميلاد يعني Christ era أو بنقول Christian era أو Common era اللي هي بعد ميلاد سيدنا المسيح. 100 years later بعدها ب100 سنة it was popular with the king of Iran. كان الموضوع محبب إلى ملك إيران. موضوع الشطرنج واللعب بتاع الشطرنج كان محبب إليه. هي كلمة طبعا popular with مشهور بيه أو محبب لدى أو محبب للشخص اللي هيجي بعديه. يعني popular with ده الشخص اللي إيه اللي الشيء ده محبب إليه. ف it was popular with the king of Iran. كانت محببة أو اللعبة دي كانت محببة إلى ملك إيران. The game was soon played in North Africa. بعدها اللعبة بفترة قليلة جدا لعبت في شمال أفريقيا in around 1000 CE. خلاص قلنا 1000 CE يعني بعد 1000 سنة من ميلاد سيدنا المسيح. قلنا CE Christ أو Christian era أو Common era زي ما احنا قلنا. Travelers المسافرين took chess around the world. المسافرين أخذوا الشطرنج حول العالم. الناس اللي بتسافر والرحالة تنقلوا بيه فبقت الموضوع بينتشر من بلد لبلد. By 1400 CE بحلول عام 1400 بعد الميلاد people began to write the rules. بدأوا الناس يكتبوا القوانين. خلي بالكم من كلمة rules دي القوانين for the famous game للعبة المشهورة which we know today التي نعرفها اليوم بشكلها الحالي اللي احنا عارفينه دلوقتي. تعالوا مع بعض كده نشوف النوتس اللي على الريدنج.
language notes on reading and listening. language notes اللي عندنا على الريدنج والlistening على جزئية القراءة وجزئية الاستماع. بعض الملاحظات كده، تعالوا نشوف. أول ملاحظة عندي teach بيجي بعدها مفعول، يجي بعدها to زائد الفعل في المصدر، وteach بمعنى يدرس أو يعلم. وده المثال اللي احنا أخدناه. My grandfather taught me to play the game. جدي علمني أن ألعب اللعبة، وقلنا اللعبة اللي كانت مقصود بيها الشطرنج. by هو فعل متعدي، دي الملاحظة التانية. by هو فعل متعدي، والفعل المتعدي بنقول عليه فعل متعدي لمفعولين، يعني يجي بعديه 2 مفعول به. ادي أول مفعول. لو هتجيب المفعول الغير مباشر يجي بعديه المفعول المباشر. ده غير مباشر وده مباشر بدون أي أحرف جر. لو حضرتك هتعكس وتجيب المفعول المباشر بعديه على طول، يبقى حضرتك هتحتاج حرف جر for أو to، والكلام ده يمشي طبعا مع كل الأفعال المتعدية. طبعا الموضوع ده أنا بستفيض فيه شوية لأن احنا هنحتاجه في المراحل اللي بعد كده، فيبقى عندك خلفية عن الموضوع. طيب، يبقى أنا لو جبت المفعول المباشر بعد الفعل المتعدي بشكل مباشر، يعني بعديه على طول، بحتاج حرف جر. لو جبت المفعول الغير مباشر مش محتاج حرف جر. طب المفعول الغير مباشر ده غالبا ما بيكون عاقل، هو عاقل، يعني هلاقي اسم بني آدم، والمباشر شيء غير عاقل. ليه؟ طب ليه بنقول على ده مباشر وهو غير عاقل؟ عشان لما اجي اقول لك اشتريت تقول لي انت اشتريت ايه؟ هقول لك اشتريت ايه، فانت هتقول لي هنا، تعالوا كده نشوف المثال. هدية. I bought Ali a present. معناها كده لما اجي اترجمها، انا اشتريت لعلي هدية. انت اشتريت له ايه؟ اسأل نفسك كده. هدية، يبقى ده المفعول المباشر. لو حطيت المفعول المباشر هنا بعد بوت، يبقى انت بتحتاج حرف جر زي ما اتفقنا عشان تحط بعد حرف الجر المفعول الغير مباشر اللي هو علي، وخلاص على كده. تمام. المهم انا يبقى عينيا واخده على الموقف ده. I bought علي a present. عادي جدا ان انا احط الفاعل المفعول به الغير مباشر بعد الفعل المتعدي مباشرة، وما يبقاش معناها انا اشتريت علي، لا، هيبقى معناها انا اشتريت لعلي. ده الهدف. الكي فوكابولري، الكلمات اللي جت عندي في الوحدة 12. هوبي يعني هواية، موديل يعني نموذج، سو يعني يخيط ملابس على سبيل المثال، تشيس لعبة الشطرنج، كرافت حرفة أو صنعة، تورست ليفلت يعني منشور أو نشرة سياحية، أونلاين يعني متصل بالإنترنت أو عبر شبكة الإنترنت، join يعني ينضم أو يلتحق بيه. تعالوا مع بعض نكمل الكلمات اللي جت في lesson 1 و lesson 2. الكلمات اللي جت في lesson 1: clothes ملابس، age عمر أو سن، online club نادي عبر الإنترنت أو على الإنترنت، school trip رحلة مدرسية، ليك ناصر بحيرة ناصر، school magazine مجلة مدرسية، collect يجمع، sewing machine ماكينة خياطة، model planes نماذج لطائرات، party حفلة، إيميل بريد إلكتروني، أو لو جت كفعل يبقى بمعنى يرسل بريد إلكتروني، ويب سايت موقع على الإنترنت، فوتوز معناها صور فوتوغرافية، بارتنر شريك، تورست سائح، ستيل ما زال. تمام. الكلمات اللي جت في lesson 2: ماونت سيناي جبل سيناء، كوتون القطن طبعا، فلوت يطفو، بيكنيك نزهة، قلنا نزهة خلوية، نروح مكان مفتوح ناكل ونشرب، سيل يبحر، ويندي عاصف، نيد يحتاج، delicious لذيذ الطعم، نورث أفريكا شمال أفريقيا، across يعني عبر، scientists علماء، ancient قديم جدا أو عتيق، probably من المحتمل، traveler مسافر أو رحالة، rules قواعد أو قوانين، برازيل دولة البرازيل، إيران دولة إيران، famous يعني مشهور. تعالوا مع بعض نشوف الجزئية اللي جاية. Conjugation of irregular verbs تصريف الأفعال غير المنتظمة. sue sued soon، wear wore worn، buy bought bought، begin began begun. Words and opposites الكلمات وعكسها: exciting unexciting أو boring، شيء شيق أو ممتع، أقول شيء غير شيق أو ممل، carefully بحرص أو بعناية، carelessly بإهمال،
known معروف، unknown غير معروف. تعالوا مع بعض نشوف الجزئية اللي جاية. important expressions and prepositions، تعبيرات وحروف جر هامة. popular with، مشهور أو محبوب لدى. sew clothes يعني يخيط ملابس، يخيط يعني. do أو practice بتيجي مع a hobby، يمارس هواية. across the river، عبر النهر. يعني طبعا من جانب لجانب، ده المقصود بيها، يعني من جنب النهر أو من ضفة لضفة أخرى. for the first time، لأول مرة. collect stamps، يجمع طوابع. have a hobby، لديه هواية. children of my age، أطفال في نفس عمري أو في نفس الفئة العمرية. make models، يصنع نماذج. take photos، يلتقط صور. go on a trip، يذهب في رحلة. decide، بي بعدها to زائد الفعل في المصدر ومعناها يقرر أن. be يعني verb to be طبعا أما وإذا وآر أو was أو were، ويجي بعدها made of، مصنوع من. all over the world، في كل أنحاء العالم. in around، في حوالي. on a tourist leaflet، في منشور سياحي. for all ages، لكل الأعمار. نشوف مع بعض الجزئية اللي جاية. confusing words، الكلمات المربكة، ودي اللي بتساعدني في حل سؤال read and correct the underlined words، اقرأ وصحح الكلمات التي تحتها خط. طيب خلي بالك من chess، لعبة الشطرنج، وتشيز، جبنة. في فرق chess ودي cheese. sew يعني خيط، وsew يعني رأى، الماضي من see يعني أو منشار. boat يعني قارب أو مركب، وبوت يعني صندوق السيارة الخلفي اللي هي الشنطة بتاعت العربية، أو حذاء ذو رقبة، ودي تبقى كده فردة واحدة، لأن المفروض إنها لو حذاء من فردتين هقول boots. خلي بالي. طيب تعالوا نشوف. read and correct the underlined words. number 1 جت في الستودنت book، بيقول لي the boat sailed very quickly across the river. طب أستاذي الفاضل، boot هنا معناها حذاء ذو رقبة، أبحر عبر النهر بسرعة، فطبعا ما ينفعش إن أنا أقول sailed very quickly across the river، يبقى أنت تقصد أكيد قارب، مش تقصد حذاء ذو رقبة، يبقى boat مش boot. number 2 my mother can sew a lot of clothes using her sewing machine. طب ما انت بتقول لي sewing machine، يبقى ليه اقول sew هنا؟ يبقى المفروض اشيل sew واحط sew اللي هي بالاي اس اي دبليو عشان تبقى اجابتي اجابه صحيحه. number 3 بيقول لي cheese is my favorite game، الجبنه لعبتي المفضله. لا طبعا ما ينفعش، يبقى اكيد انت تقصد chess الشطرنج، مش تقصد cheese، لان دي طبعا سي اتش دبل اي اس اي، دي سي اتش اي دبل اس، وده الفرق ما بين الاتنين. تعال نشوف مع بعض أسئلة الاختيارات اللي هتيجي عندنا والخاصة بالكلمات اللي عندنا في lessons 1 and 2. exercises on key vocabulary. Choose the correct answer from A, B, C or D. number 1 collecting old coins، تجميع العملات المعدنية القديمة is my favorite space. طيب my favorite subject مادتي المفضلة، hobby هوايتي، ولا sport رياضة، ولا object يعني شيء؟ أكيد طبعا هوايتي المفضلة، فتبقى الإجابة hobby. مظبوط جدا. number 2 I enjoy playing chess space، أنا بستمتع بلعب الشطرنج إيه؟ lines on ولا online ولا line on ولا line؟ المفروض إن أنت بتستمتع بلعب الشطرنج على الإنترنت، يبقى المفروض online عشان تبقى إجابة صحيحة. number 3 my mother is clever at space clothes، والدتي ماهرة جدا في إيه الملابس؟ يا ترى working clothes ولا seeing clothes ولا sewing clothes ولا doing clothes؟ طيب أنا عارف إنها تخيط ملابس، يبقى sewing المفروض هي الإجابة الصحيحة. sewing clothes هي الإجابة الصحيحة. ماما ماهرة جدا أو ماهرة في خياطة الملابس. تعالوا مع بعض نستكمل الجزئية اللي جاية. number 4 tourist space help us to know the most exciting places to visit. tourist إيه السياحية اللي بتساعدنا إن احنا نعرف the most exciting places، أكثر المناطق تشويقا لنزورها، وحاجة ليها علاقة بالسياحة. طيب يا ترى tourist diaries ولا tourist notebooks ولا calendars ولا leaflets؟
أنت حضرتك بتتكلم في النشرات السياحية بتساعدك كتير جدًا إنك تزور الأماكن الأكثر تشويقًا، فطبعًا يبقى أنت كده بتتكلم في leaflets، هي دي اللي بتيجي بمعنى نشرات سياحية، لأن diaries معناها مفكرات، وnotebooks معناها كشاكيل أو دفاتر، وcalendars معناها تقاويم، التقويم طبعًا اللي إحنا بنستخدمه عشان نعرف الوقت ونعرف التواريخ. في نفس الوقت أنت ممكن تسجل في الcalendar بعض المواعيد لو أنت عايز تسجل. Number 5. My son's favorite hobby is making space planes. يعني هواية ابني المفضلة هي صناعة إيه؟ وكاتب لي planes. طائرات، يبقى أنت تقصد نماذج الطائرات. يا ترى photo planes ولا stamp planes ولا model planes ولا craft planes؟ أنت بتقول نماذج الطائرات، إحنا أخدناها في الدرس ده بمعنى model planes، وهي الإجابة الصحيحة. Number 6. I hope to space Liverpool club to play football. أنا أتمنى إن أنا ألتحق بنادي ليفربول لألعب كرة القدم. طيب أنت عايز تلتحق بيه، كلمة يلتحق أو إنه يشترك في النادي ده، فبنقول have ولا join ولا sue ولا do. الإجابة بمعنى يلتحق هي كلمة join، عشان تبقى إجابتي إجابة صحيحة. تعالوا مع بعض نشوف باقي أسئلة الاختيارات. Choose the correct answer from A, B, C or D. المرة دي طبعا student book, workbook and the previous exams، تدريبات من كتاب الطالب وكتاب التدريبات والامتحانات السابقة. Number 1 جت في student book. حبيبة and Adam both started their hobby when they were on a space. حبيبة وآدم بدأوا أو كلاهما بدأ هوايتهم عندما كانوا في إيه؟ on a tribe، قافلة ولا prep اللي هي الإعدادية، ولا تريب رحلة، ولا كراب اللي هي طبعا ملهاش أي علاقة بالموضوع خالص. كلمة كراب معناها سرطان البحر، ملهاش أي علاقة تماما خالص بالجملة، فتبقى طبعا كلاهما بدأ هوايته عندما كان في رحلة، فكلمة رحلة قصيرة هي trip، وهي الإجابة الصحيحة. Number 2 جت في الورك بوك. chess was popular space the king of Iran. الشطرنج أو لعبة الشطرنج كانت محبوبة لدى ملك إيران، فعايز أقول popular. إيه حرف الجر اللي بيجي مع popular؟ هل هي طالب popular of ولا popular with ولا on ولا at؟ طبعا popular with أنا أخدتها كده في الوحدة، فأبقى عارف إنها popular with بتيجي بمعنى مشهور بيه أو محبوب لدى. Number 3 جت في المنوفية أشمون 2018. You can sew clothes using a space. أنت تقدر تخيط ملابس باستخدام إيه؟ فريج، تلاجة، calculator يعني آلة حاسبة، ولا sewing machine ماكينة الخياطة، ولا heater اللي هو السخان. طبعا الإجابة واضحة، أنا بقدر أخيط بمكنة الخياطة، فالsewing machine هي الإجابة الصحيحة. لسه مازال معانا بعض أسئلة الاختيارات، تعالوا نكمل في السلايد اللي جاي. تدريبات كتاب المعاصر. Number 4 space ناصر is in أسوان. إيه يا جماعة اللي كان ليه علاقة باسم ناصر، وطبعا المقصود بيه الرئيس جمال عبد الناصر، يكون في أسوان؟ ريفر ولا سي ولا ليك ولا ايلاند؟ الإجابة طبعا كانت بحيرة ناصر، فكلمة بحيرة من الاختيارات اللي عندي هي كلمة ليك ناصر، عشان تبقى الإجابة صحيحة. Number 5 I like space photos in the morning. أنا بحب إيه؟ صور فوتوغرافية في الصباح. يبقى يلتقط صور فوتوغرافية. كلمة يلتقط making ولا taking ولا doing ولا selling؟ طبعا يلتقط taking هي الإجابة الصحيحة. Number 6 My favorite hobby is space stamps. هوايتي المفضلة هي إيه مع طوابع البريد؟ يبقى تجميع الطوابع، ده اللي احنا نعرفه. correcting يعني تصحيح، ولا collecting يعني جمع، ولا making صناعة، ولا sewing خياطة؟ طبعا جمع يا جماعة، هي collecting هي الإجابة الصحيحة. Number 7 he pays to go to the gym to be fit. هو إيه؟ يروح ليذهب إلى الجيم لكي يبقى لائق بدنيا. يبقى هو did ولا got ولا made ولا decided؟ أنا عايز أقول في كلمة قرر، يبقى هو قرر إنه يذهب إلى الجيم ليبقى لائق بدنيا، يبقى he decided، هو قرر، هي الإجابة الصحيحة.
Number 8. When you play chess عندما تلعب شطرنج you should think يجب أن تفكر بحرص. احنا عرفناها كده. Happily بسعادة ولا carefully بحرص ولا carelessly بعدم حرص ولا slowly ببطء. لا احنا قلنا تفكر بحرص يبقى carefully. مظبوط جدا. تعالوا مع بعض نروح لأسئلة read and correct the underlined words في السلايد اللي جاي. الأسئلة اللي عندنا طبعا من الستودنت بوك work book and the previous exams. كتاب الطالب، كتاب التدريبات والامتحانات السابقة. أول واحدة جت في الستودنت بوك the jacket is taken of cotton. كلمة taken يعني اتاخد of cotton من القطن، يعني ما ينفعش. احنا بنقول الجاكيت اتاخد من القطن، لا الجاكيت متصنع من القطن أو اتصنع. فكلمة اتصنع تبقى التصريف الثالث من make فتبقى made. طبعا هو التصريف الثاني made برضه، لكن احنا هنا عايزين التصريف الثالث لأنها جاية بعد is فهي passive جملة مبني للمجهول. Number 2 workbook by 1400 CE which is Christian era بحلول عام 1400 بعد الميلاد، بعد ميلاد سيدنا المسيح زي ما قلنا. people began to write the rules. انت بتقول لي rules اصلا، طب دي rules. شوف يعني حتى الواحد غصب عنه بيقولها rules اللي هي قواعد او قوانين، لكن دي roles دي ادوار. كلمة دور يعني مثلا زي دور المرأة، الدور اللي انت مثلته في فيلم، فطبعا دي اسمها roles. لا انا عايز rules. المهم هنقول for chess بدأوا يكتبوا قوانين لعبة الشطرنج، فطبعا rules باليو مش اللي بالاو، لان قلنا اللي بالاو دي يا جماعة معناها ادوار. دور المرأة في المجتمع، دور الممثل في الفيلم، فدي اسمها رول لكن دي اسمها رول، وده الفرق. Number 3 student book جت في كتاب الطالب chess is a great game to all ages. طيب احنا ما قلناش لكل الأعمار ب2، انت عايز تقولي لكل الأعمار يبقى 4 صح كده. يبقى الشطرنج هو لعبة رائعة، لعبة عظيمة لكل الأعمار، يبقى for all ages. طيب نمبر 4 دي جت في المنوفية باجور، في الباجور يعني 2018. She caught هبة a present. She caught كلمة caught دي الماضي من catch يمسك، فمش هقدر أقول she caught هبة a present. هي اشترت لهبة فكوت على وزن بوت. خلي بالك. طب واحد يقول لي يا مستر أنا عايز أقول أعطت مش هقول بوت. ماشي، هي دي طبعا الإجابة الأصح. she caught فتبقى she bought، لأن حتى الاتنين على وزن بعض فهو جايبهم عشان يلخبطني، لأن احنا بنقول دي الأسئلة بتاعت ال confusing words الكلمات المربكة، فطبيعي ان انت ممكن تجيب اجابات تانية، ولكن دي الاصح. يعني انت ممكن مثلا تقول لي she gave هبة a present وتبقى برضو اجابة صحيحة، مفيش اي مشكلة. تدريبات كتاب المعاصر نبيلة is sewing her new dress at home. طب انت بتقول لي بتخيط يبقى ما ينفعش اس او، هي بالاس اي انا حافظها كده، تبقى sewing اللي هي يخيط SEWING. Number 6 I'd like to make some medal يعني ميداليات medal planes. لا مش هينفع ميداليات، انت بتقول لي نماذج model MOD مش ايه بقى، هتبقى EL عشان تبقى اجابتي اجابة صحيحة، و MO مش ME. medal دي يعني ميدالية، انا عايز model اللي هي نموذج. Number 7 It was a very excited film. I want to watch it again. كان فيلم مثير جدا أنا عايز أشوفه مرة تانية. طيب أنت بتوصف الفيلم، يبقى عشان أوصف الفيلم أنا بوصفه بالصفة المضاف إليها ing مش المضاف إليها ed، لأن ال ed دي ممكن تصف حالة الشخص نفسه، لكن أنت بتوصف الشيء يبقى حط لي الصفة اللي مضاف لها ing يبقى it was a very exciting film. تمام كده الإجابة صحيحة. هنا وصلنا لنهاية حلقتنا. يا ريت ما ننساش لايك وشير وما نحرمش الغير. لايك وشير وما توقفش الخير. لو حضرتك أو حضرتك مش مشتركين في القناة يسعدنا طبعا اشتراككم وانضمامكم لأسرة القناة. يا ريت كمان ما ننساش نفعل زر الجرس، لأن مع تفعيل زر الجرس بيجيلك إشعار مع نزول كل حلقة جديدة على القناة، فبتقدر تكون متابع أول بأول. الناس اللي بتحب تبحث عن الحلقات السابقة على اليوتيوب تقدر بكل سهولة تستخدم الكلمات اللي ما بين الأقواس دي
إيزي إنجليزي تانية إعدادي هيظهر لك كل حلقات قناة إيزي إنجليزي والخاصة بمنهج الصف الثاني الإعدادي إن شاء الله على اليوتيوب. على الشريط اللي تحت بيظهر هاشتاج باللغة الإنجليزية، لو حضرتك استخدمته في بحث فيسبوك هيظهر لك الجروب بتاعي والصفحة بتاعتي. وطبعا أتمنى انضمامكم للصفحة وللجروب، لأني طبعا بنكون على تواصل مستمر، بوستات مهمة تخص تعليم اللغة الإنجليزية، قرارات وزارية مهمة، امتحانات سابقة، وكمان طبعا بننشر لينكات الحلقات على الصفحة وعلى الجروب. أتمنى يا رب إن أنا أكون قدرت أفيدكم النهاردة. كان معكم مستر طه البنا من قناة إيزي إنجليزي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.